السلام عليكم. الفيديو اللي غادي نقدم لكم اليوم غادي يتكلم على لافيش داناليز دي ريسك. لافيش داناليز دي ريسك هي واحد الورقة كتعمر قبل ما يدار واحد العمل، يعني تحليل الأخطار. دونك ملي كنديرو تحليل الاخطار وبيان لي زاناليز دي ريسك، حنا كنيفيتيو بزاف ديال لي زاكسيدون دو طرافاي. الا ما درناش هاد لي زاناليز دي ريسك، دونك اي طرافاي ولا اي طاش غادا دار دونك راه فيها لي بروبليم، يعني هادوك لي زانترفونون يمكن ليهم يطيحوا، ولا يمكن لهم توقع لهم شي حاجه، ولا يمكن يتخنقوا في لي زيسباس كونفيني، ولا يمكن لهم يضربهم الضو اكسيتيرا. ولكن ان طرافاي ملي كنديروا له لي زاناليز ريسك راه حنا كنحيدوا بزاف ديال الاخطار. كما كتشوفوا هنا وهاد لافيش دو سيكوريتي بيان لافيش ديال لي زاناليز دو ريسك كيفاش دايره. دونك هنا كما كتشوفوا هاد لي كاز هادو كاين هنايا ايطابلي باغ، يعني نو السيد اللي مدار لو ريسبونسابل ديال هاد، يعني هاد لو طرافاي اللي غادي يدار، لا دات اي لا سيناتور ديالو فيزا. دونك هنا كتكونوا لي بارتيسيبون، يعني لي بارتيسيبون شكون هما؟ الناس اللي كيشاركوا في هاد لاناليز دي ريسك. تيكون مثلا l'animateur de sécurité, تيكون لو شارجي دي طرافو، تيكون لو ريسبونسابل دو لونتربريز، تيكون شي مسؤول اخر مثلا اللي غادي يساعد هاد الناس هادو. بالنسبه لو سيرفيس، يعني السيرفيس اللي غدار فيه هاد الخدمه هادي بالنسبه لا زون اكزاكت اللي غادي دار فيها الخدمه، واش سوباسمون دي فور مثلا، ولا في لا طواتور، ولا في لو شونتيي مثلا في شي بلاصه اللي هي سونسيبل مثلا. هاد نورمالمون الفو ايدونتيفيي هاد لا زون اللي غادي دار فيها هاد لو طرافاي. واش جيستيفيكاتيف، يعني علاش غدار هاد الخدمه هادي. دونك كما كتشوفوا هاد لافيش ديال لي زاناليز ريسك اش فيها لاكتيفيتي طرافو افير مثلا، نقولوا حنا رونوفلومون دي زونسيان كوندويت ديال الماء، مثلا رونوفلومون دي زونسيان كوندويت اللي هما كورودي، يعني اللي هما مصديين. هادي لاكتيفيتي غادي يتبدلوا داك الجعب ديال الماء اللي هما قدام. اشنو هي لاطاش اللي غادي دار في هاد لاكتيفيتي؟ غنديرو مثلا اوكسيكوباج دي زونسيان كوندويت، مثلا كورودي اليد دي شاليمو. دونك هادوك لي كوندويت ديال الشاليمو او لي كوندويت ديال الماء غادي يتقطعوا بالشاليمو كما كتشوفوا هنايا لاطاش. دونك الوقيته اللي غيتقطعوا بالشاليمو شنو هما لي ديسكريبتيف دي دونجي، يعني شنو يمكن اللي وقع اثناء التقطاع ديال هذوك لي زونسيان كوندويت بالشاليمو مثلا ولا بلا مول. شنو ديسكريبتيف دي دونجي؟ مثلا لا بروجيكسيون ديال لي زيتانسال، يعني هذيك الشرارات كلها غادي تطيح. دونك فاش غادي تطير هذيك الشرارات شنو يمكن لها توقع؟ تعطيكم امباكت او بيان دونجي على حساب هذاك السيد هذاك شنو غادي يوقع ليه. يوقع له مثلا دي برولور او نيفو مثلا ديال الفيزاج ديالو. دونك شنو يمكن لي يعطي، شنو يمكن لي نديرو حنا كوم اكسيون كوريكتيف، يعني لا بلوتو بريفونتيف. دونك شنو هما لي ميزور بريفونتيف باش ما يوقعش لينا مثلا هاد لي برولور اون كا
ديال لا بروجيكسيون ديال لي زيتانسيل. شنو كنديرو في لي زاكسيون؟ مثلا لو بور دي زيكيبمون دو بروتيكسيون اديكوا، هنا في لي زاكسيون بريفونتيف كنديرو لو بور دي فيزيير، هذاك لاكرون فاسيال او نيفو ديال الوجه ديالو. كنديرو مثلا طابلي اون كويغ على حساب لي زيتانسيل اللي كيطيرو داكشي. كنديرو لي غون اونتي شالور، كنديرو بزاف ديال الامور منها الباليزاج دو لا زون اكسيتيرا. لو بيلوت هو لو ريسبونسابل اللي مكلف بهاد لاكسيون هادي. ولو ديلي شحال غادي ديرو فيه، مثلا نهار ولا يومين ولا سيمانه اللي غدار في هاد لاكسيون هادي. دونك كيما كتشوفوا هنايا هادي سي اون فيش ديال لي زاناليز د ريسك كيفاش كتعمر. فوالا كيما كتشوفوا هنا هاد الصوره ايطابلي باغ لي بارتيسيبون، شكون هما الناس اللي غادي يخدموا، السيرفيس، لا زون اللي غدار فيها الخدمه، والجيستيفيكاتيف علاش غدير هاد الخدمه هادي. هنا لاكتيفيتي بيان طرافو افير، يعني الخدمه اللي غادي يدار شنو هي، وشنو هما لي طاش كما قلنا قبيله، تقطع ديال لي كودويت القدام بالشاليمو اكسيتيرا. شنو يمكن لي يوقع كوم ديسكريبتيف دي دونجي، يعني البروجيكسيون ديال التاش يعني لي زيتانسيل على الوجه ديالو. شنو يمكن له يعطي حروق. شنو هما لي ميزور بريفونتي باش ما يوقعش لنا هاد الحروق اثناء لا بروجيكسيون دي زيتانسيل. خصنا نديرو لو بور ديال لي زيكيبمون دو بروتيكسيون انديفيديوال دو باز اي سبيسيفيك. شكون هو البيلوت مثلا، هو لو شارجي دي طرافو، وهنا كيعطينا لو ديلي اللي غدار فيه هاد الخدمه، واش نهار ولا يومين ولا 3 ايام ولا سيمانه ولا اكسيتيرا. دونك هذا بالنسبه لافيش ديال لي زاناليز دي ريسك اللي كتعمر قبل ما يدار واحد الخدمه بور بريفونير لي ريسك او سان دو لونتربريز. كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وشكرا.